يجب أن أقرأ بعد هذه القصيدة التي قالها صديقي وأستاذي محجوب دياب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله مساءكم بمهرجان الخرطوم للشعر العربي. اسمحوا لي ولروحي المشتاقة أن تصافحكم قمرا قمرا، واسمحوا لي أن أشكر بيت الشعر، أن أشكركم، أن أشكر الشارقة، وأن أشكر بالأخص صاحب السمو الشيخ الدكتور سلطان ابن محمد القاسمي الذي جعل هذا الفردوس حقيقة. الآن يملأني ثراء أخضر، الآن يملأني ثراء أخضر، الشعر في عينيه لا يتخثر، ميقاته الريحان، أي قصيدة جاءت على بال الندى أتذكر، محفوفة بالماء صوت خليلها ما بين زخات الغيوم يفسر، طارت بأجنحة تنام بريشها أمم، إذا نفض الجناح تحرر، قالت لرمل الأرض حين جفافه مهلا مهلا، فوجهك حين تظمأ أنظر. طارت بأجنحة تنام بريشها أمم، إذا نفض الجناح تحرر، قالت لرمل الأرض حين جفافه مهلا، فوجهك حين تظمأ أنظر. الصيف حضن الكون، بنت شتائه لو خيرت فعناقه تتخير. الصيف حضن الأرض، بنت شتائه لو خيرت فعناقه تتخير، والعاشقون العاشقون تقابلوا في جنة قبل الوجود، هناك حيث تبختر. العاشقون تقابلوا في جنة قبل الوجود، هناك حيث تبختر، فهنالك التقبيل ليس جريمة، فهنالك العاشقون تقابلوا في جنة قبل الوجود، هناك حيث تبختروا، فهنالك التقبيل ليس جريمة، وبدونه باب النعيم يسكر. العاشقون وهم كثر، العاشقون تقابلوا في جنة قبل الوجود، هناك حيث تبختروا، فهنالك التقبيل ليس جريمة، وبدونه باب النعيم يسكر، وببابه أنثى القصيد تزينت لغة لينشدها اللسان السكر. وببابه أنثى القصيد تزينت لغة لينشدها اللسان السكر. التوت أبيض في قرارة نفسه، قالت حبيبته مجازك أحمر. التوت أبيض في قرارة نفسه، قالت حبيبته مجازك أحمر، فاحمرت الأرواح في ميقاته، كل على كف حبيبي يغير. التوت
أبيض في قرارة نفسه، قالت: حبيبته مجازك أحمر، فاحمرت الأرواح في ميقاته، كل على كف الحبيب يغير. سألت في الطوفان أول قطرة، قولي. سألت في الطوفان أول قطرة، قولي بأي الخالدات سأعبر، أبليشة الفنان أم بكمنجة؟ قالت: رويدك في الحقيبة أكثر. سألت في الطوفان أول قطرة، قولي بأي الخالدات سأعبر، أبليشة الفنان أم بكمنجة؟ قالت: رويدك في الحقيبة أكثر، فاغسل فؤادك بالنجوم وشتت البرق الذي بجلاله لا يحصر. فاغسل فؤادك بالنجوم وشتت البرق الذي بجلاله لا يحصر، واسبح على ظهر القصيد إذا ضمئت، فذلك الموال ليس يكسر، الروح في رئة القصيد تفجرت، الروح في رئة القصيد تفجرت، أنفاسها من وحيه تتعنبر، الروح في رئة القصيد تفجرت، أنفاسها من وحيه تتعنبر، والموت ليس مصيبة، الموت ليس مصيبة بل منزلا نأتيه للتكريم حين نقدر. لأني مرسل بالحب، سأشرق رغم حزن النيل. لأني مرسل بالحب، سأشرق رغم حزن النيل، ستذوي زهرة أخرى بدون قداسة التبويل. سأشرق رغم إنساني لأغدو في المدى جبريل. أقول لصاحبي أن خلقنا في الهوى شعراء، أقول لصاحبي أن خلقنا في الهوى شعراء، لنوصل كل مشتاق إلى أحلامه البيضاء، نشق جيوبنا الخضراء لتذهب لعنة الفقراء. أقسم للهوى جسدي عناقا مائسا خلاب، وأوصد في سبيل البعد كل مواجع الأبواب، وأجبر كل ذي كسر أحرم كسرة الإعراب. أقسم للهوى جسدي عناقا مائسا خلاب، وأوصد في سبيل البعد كل مواجع الأبواب، وأجبر كل ذي كسر أحرم كسرة الإعراب. لأنك أطول الأسفار بين الرمش والرمش، سأعبر غابة الحناء حتى غابة القش، إلى أن تأذن الأيام أن تأوي إلى عشي. لأنك أطول الأسفار بين الرمش والرمش، سأعبر غابة الحناء حتى غابة القش، حتى غابة القش، إلى أن تأذن الأيام أن تأوي إلى عشي. أنا والحب يا عيني كنا في المجاز صغار، تخبئ طفلها الأمواج من دوامة الإعصار، تعلمنا نشيد الخلد حين تفتق الأشعار. لنا ميقاتنا الغيبي نسقى منهما نسقى، نمس ملامح الأحلام في إيقاعها الأنقى، وننقذكم من الطوفان لكن به غرقا. أحبك أحبك، فافتح الأبواب يا بوابة العليا،
ومدي الكفة نبني جنة في هذه الدنيا. عيونك مدخلي للنور كي أقوى على الرؤيا. فكيف يعيش أهل الأرض من دون انتشاء القلب؟ وكيف تذوق طعم الخلد ما لم يعترك الحب؟ فكيف يعيش أهل الأرض من دون انتشاء القلب؟ وكيف تذوق طعم الخلد ما لم يعترك الحب لتنمو في الهوى جسداً؟